عثمان بغي نقول لك. اش بغيتي تقولي؟ بغي نقول لك الحكاية اللي قال لينا با حمان اخر مرة، زينة بزاف. ربا حمان عنده ما يتقال، ما كرهش يعاود لينا اليوم شي حاجة. هي حتى انت كيعجبوك الحكايات ديال با حمان؟ وشكون اللي ما كتعجبوش حكاية با حمان؟ راه فيهم شلا كلام زين، تناخذوا الحكام والعبار. تا انا بغيت نسولك، واش كتجاوبي على السؤالات اللي كاينين في اخر الحلقة؟ ربا حمان كيقول لينا اللي جاوب على السؤالات راه غتوصلوا الهدية حتى لباب الدار. تنجاوب، انا ما زقلت حتى حلقة، عندي شله حكم وامثال، نسمو الحكاية ونديو الفايدة، ومازال توصلنا الهدية لباب الدار. مولاتي، هذه حكاية با حمان ومن لا يعرفه. اش كاين؟ شكون اللي كيسول عليا؟ با حمان كدايره الصحيحة؟ نشكر الله بخير وعلى خير، ومن الحميدين والشاكرين. وانتم كي دايرين؟ بخير؟ كيف عاملين مع الدراسة؟ راه كنجتهدوا في الدراسة ديالنا. مزيان، هادشي كيفرح. با حمان بغيناك تعاود لينا شي حكاية زوينة نسمعوها وناخذوا الفايدة منها. اش غادي نعاود لكم؟ قلب هذا الراس، اش غادي نعاود لكم الوليدات؟ ايه سمعوا مزيان. السارح بهلول والكلب ديالو وعمي الديب. مالهم؟ اش دار تاني عاوتاني الديب؟ ما دار والو، لكن تيعاود ان السارح بهلول قرر باش يخرج للغابه مع الكلب ديالو يقلبوا على الديب اللي طولوا رجليه وليديه ومضاو نيابو لعتوكا الدوار وخرفانو. قرر باش يعطيو ليه شبعات ديال العصا وعضان ويوريه الخيزوم احلاه. السارح بهلول بهراوتو، الكلب بنيابو، خرجوا الغابة هم يقلبوا سفاها لعلاها لا علا وعسى يلقاو داك الديب الحقار. منين داز هذاك الديب؟ فين هو؟ واش ما بانش ليكم؟ هو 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 يا طلعتي كلب عيان، هو دغيا فلت ليك في رمشة عين. هو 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 اش بغاو عندي هادو؟ غير حاطين عليا حكر هادي، حكرين عليا وحكر هادي. انا تنسمع شي حاجة، خدم من اخرك يا هاد الكلب. هو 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 راه مخبي مورا الشجرة، بالي بيه، يلا بالي بيه. هو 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 عاقوا بيا، يلا ما كاينه فرجح. هو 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 هاك. هو هو والعضان ومازال العصا فوق الراس وحقر هادي وحقر هادي. هو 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 اش وقع؟ اش هاد الصداع؟ هذا الراعي بهلول باين لي يشد الديب. اش بغا عنده مسكين؟ خليه ياكل شبعة العصا، راه سرو يدور ويمضي نيابو على التوكاش والخرفان الدوار. ما كاين باس، الله يسامح. ها هو جاي، جبدتيه على لسانك. ها هو جا لعندك برجليه. اش وصلك هاد الحالة عمي الديب؟ مالك ياك لاباس؟ الكلب والراعي دايرين فينا خبلة ديال العصا وزايدين عليا بالحضان. سرك ما خدتي غير اللي تتساهلو، واش انت بعدا ساهل؟ غير تشفى فيا، لكن انا طالب حمايتك عمس. خبيني راهم تابعيني. ما عندي فين نخبيك، كاين عندي غير هاد خنيشه وراها صغير عليك. تخشى بالزربه يلا. سكت، ها هما جايين، سكت، زم، سد فمك. تعال هاد الكلب، سير قلب عليه تماك وانا هنا. علاش كتقلبوا؟ قولوا لي يمكن نساعدكم. على هذاك المطور والمشطر ديال عمي الديب، واش ما شتوش؟ واش ما داش من هنا؟ حنا ما شفنا ديب، ما شفناك، ما شفنا حد. فين داز؟ فين مخبي؟ فين هو؟ وغير دابا، ولكن ما عندو فين يفلت. هذيك الله الصراحة سير قلب عليه في جهة أخرى، راك سمعتي الجواب. زيد انت القدام، ما فيك فايدة. واش هادو من آخر ولا شنو؟ وعليك الأمانة عمي الديب، على سلامتك. اسكت، راهم سمعونا. شوف شوف شوف، واش بعدا، واش بعدو عمي امس، واش بعدو؟ ايه راهم بعدو بزاف، مشاو بلاصة بعيدة بزاف. بصح بصح، وحلي دابا الخلشه خليني نخرج نتنفس. على سلامتك، كنت غادي تاكل شبعة العصا والعضان. ها عمي الديب، حفظك سيدي ربي. اوف اوف، وانتوما كنتو غادي تخلقوني في هاد الخلشه، اماكم زيرتو عليا، مال قلبكم ما فيه محنة. هذا سر اني خشيتك وخبيتك في الخنشه وفكيتك من العصا والعضان. انا فكيت راسي، كون ما طلبتكش وبغيت انا نتخبى في هاد الخنشه ما غاديش نتخبى. دير خير ما يطرى باس. يلا زيد لقدام، سير الله يهنيك. اما دخل الحمام بحال خروجو، راني عندي ما نقول لك السي عمس. اش باغي تقول؟ اللي داير الخير يكملو، ما دير نص نص، كمل الخير ديالك. انا هادي 3 ايام ما شفت النعمة، ما كليت ما شربت. غنبدا بك انت اولا انا عمي عمس، والحمار نديرو جديد دوي الزمان. تاكلني؟ اش قلتي؟ تاكلني؟ تعال لنا تعال لنا. هو الديب باغي يديرني صوصات وقديد. خبيني السي عامس، خبيني. انا عندي لك واحد الحل، ارضيني ورديك عمي الديب. ياك انت ما كتبغي تاكل الحرام ياك؟ اش باغي تقصد؟ شوف، انا عتقتك من العصا والعضان ومن الراعي وقلبه، وانت باغي تاكل انا وحماري. هذا الا بغيتي تكمل الخير ديالك، راه دير الخير وخليه وزيد، وربي يخلصك. راك باغي تاكل حرام عمي الديب، انا فقيه ونقول لك، ولا بغيتي نمشيو نسولو العلماء. يلا. انا تنخاف الله، الحرام هو اللي ما يدخلش الكرسي. نمشيو فاش تتسناو؟ فينك الطالب؟ طالب، طالب. اش كاين؟ ياك لاباس؟ هيك وصل اخر البلاد، اش واقع؟ نتكلم انا ولا تتكلم انت عمي عمس؟ شوف السي الفقيه، جينا طالبين منك تفتي في واحد النازلة. بغيناك تحكم بيناتنا وتقول الحق، انت تتعرف بينك وبين الله. هنيوني، قولوا لي اش جرى؟ واش من نازله؟ وباش بغيتي نفاصلوا بيناتكم؟ انا موجود. هذا عمي الديب باغي يديرني صوصيط وقديد وباغي ياكل عامس، وهو دار فيه الخير وعتقو من العصا والعضان ومن السارح والكلب ديالو. واش بصح هاد الكلام عمي الديب؟ قول لي الطالب، انت عالم وانت تعرف بينك وبين الله، واش اللي دار الخير يكملو حتى الاخر ولا لا؟ راه تيقولوا دير الخير وخليه وزيد، ولكن الخير هي تكملو كله. قولها لي يا الطالب، انا جاني الجوع وبغيت ناكلهم، هادي 3 ايام ما شفت النعمة، لا ماكله لا شراب. شوف السي عامس، حشومه هادشي اللي تنسمع عليك. الديب اللي كان جيعان ما فيها باس ياكلك، الخلاص راه عند الله، وانت الحمار راه ما فيها باس يديرك السوسيطو قديد. كون فيكم شوية المحنة، 3 ايام ما كان ما شرب. هادو ما فيهم محنة، ما فيهم محنة في قلوبهم. ما شتيهمش شنو داروا ليا ملي كنت نطلب فيهم باش يخبيوني. اش داروا لك عمي الديب؟ قول لي انا تنسمع. راك بقيتي فيا بزاف، حالتك تتشفى. داروني في الخنشه وسدوا عليا، كنت غادي نتخنق، تقطعات شوية النفس. او اش تقول عمي الديب؟ يديروك في هاد الخنشه؟ ما تقول هاد الكلام. داروني في هاد الخنشه، راه باقي هازه في يديه. كون كانت تتكلم هاد الخنشه كون شهدات ليا وعاودات ليك اش قاسيش من حر وسطها. اش هاد الكلام اللي تتقول عمي الديب؟ ما يمكنش بعدا تخشى انت في هاد الخنشه. راه يمكن. واش بغيتي نجربو قدامك؟ وفاش تتسنى عمس وانت السي الحمار تتوما ديروا لي عمي الديب في الخنشه، ديروه في الخنشه. تعال لهنا غير بكياسه، بشوية. تكايسوا عليا، الخنشه مضيقه عليا بزاف. غير صبر، ما بقى والو، راه بحال هكذا تخشيتي قبيلة. قول لي يا عمي الديب نربط خمسة كيما درنا قبل. انا بغيت الحقيقة كما هي باش نحكم بما انزل الله. راه الفتوى راه صعيبة، وهذاك الشيء اللي طالب عمي الديب راه ما ساهلش. وقول لي عمي الديب اش بان لك، نربط الخمسة ولا لا؟ ما سمعتش الطالب شنو قال. ودابا اش بان لك السي الطالب، يتخشى ولا لا؟ اشنو الحكم ديالكم؟ اقول لنا شنو الحكم ديالك على ناكر جميل اللي ما يدير بحق الخبز والملح المشاركين؟ خاصنا شهود، بغينا نطبقوا شرع الله. واش كاين شي شهود؟ كاينين، وما طلبتي غير موجود السي القاضي. ها هو السرح الدوار والكلب ديالو. افينكم عمي الديب خاصو شهود. عشق الروح على العباد، عشق الروح، السرح والكلب شهود. هو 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 هو. انا من شهود. فين هذاك الديب الحقار اللي مضي نيابو على عتوقه دوارو بهايمو؟ اما طلبتي غير موجود. هو مجموع في كميسه مثبت ومحصن. مي اش درت انا؟ هو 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 هو. عليك تنقلبو، جيتي ولا جابوك رجليك؟ هاك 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 هاك. هو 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 هو. السرق ما خديتي غير هذاك الشيء، علاش كتقلب تتايا؟ هذا هو الحكم ديالك. الله تيقوم طريق الابرار، اما الشرير فتيسقط الله في الشر ديالو. الديب كلا شبعه ديال العصا وعضان وخدا الجزاء ديالو، وكان عبره لكل واحد اللي ما كيرد بالخير اللي داروا فيه الناس وما تيرعاش الخبز والملحه المشروكه. عامس نجاه ربي والحمار ديالو، لان الله تيقاد الطريق لكل واحد فينا بار، اما طريق الشر تيسقط فيه مولاه. عندك الصحة با حمان، كلامك كله حكمة والحكاية كان فيها شلا ما يتقال. نتمنى يكون الديب دار عقله وما بقاش طايش، راه الريح اللي جات تشديه. هو دايما واكل عصا، لكن هاد المرة باين ليه غادي يتوب ورجع للطريق. كلنا نتمناو الخير لكل الناس، ونتمنى الوليدات الصغار استافدوا من هاد الحكاية ديال الديب في الخنشة. اكيد استافدوا ابا حمان، واكيد غيكتبوا لينا شنو استافدوا من الحلقة اليوم في دوج صوره، واكيد غادي توصلكم الهدية حتى لباب الدار. ولكن انا باقي ما سولت الوليدات. انا عجبتني واحد الكلمة قالها الطالب في الاخير، عجبتني بزاف، هي اخر كلمة في الحكاية. بغيت الوليدات الصغار يكتبوها لينا ويصيفطوها لينا. ودابا الوليدات موعدنا مع حلقة جديدة، نخليكم دابا. Bye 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 bye. حكايتنا اليوم ما لها مثيل من التراث والفن الأصيل. حكايتنا اليوم ما لها مثيل، حكايتنا اليوم. ما ليها مثيل من التراث والفن الأصيل، من التراث والفن الأصيل. كل شخصية ما ليها بديل، كل شخصية ما ليها بديل، في الحكمة والبعد طويل، في الحكمة والبعد طويل. منها نتعلموا الصدق المتين، وحياتنا يكون ليها معين. منها نتعلموا الصدق المتين، وحياتنا يكون ليها معين. دروب حياتنا حياتنا الطويل، ينور طريقنا حتى في الليل، في دروب حياتنا حياتنا.